famille الكل في فرنسا. معناتها العيشة الكل في فرنسا؟ عايشه الكل في فرنسا. انت مولودة في فرنسا؟ لا، انا مولودة هوني. وكي مشيت لفرنسا قداش عمرك؟ عمري 5 6 سنين. مشيت صغيرة معناتها. صغيرة. معناتها نجموا نقولوا حياتك الكل معناتها عشتها غادي. Voilà، اي. OK، باهي، الفرق معناتها في العيشة كي تعيش عام كامل غادي في فرنسا وتجي لهنايا لتونس، شنو هي les sentiments هكا اللي تحسهم؟ Bon، تبقى ديما تونس خاطر بلادي، bah c'est sûr نتوحشوا وكل شيء، اما العيشة في فرنسا مش كيف كيف. كيفاه مش كيف كيف؟ شنو هي الفرق؟ كل شيء، الناس، خاطر ساعات هوني الناس فما اللي يفرح بيك، فما اللي ما يفرحش بيك، pas mal d'autres choses، donc ما نعرفش par rapport à quoi. باهي، نشوفوا نقولوا par rapport التحويس، مادام نحن في الصيف والتحويس. تحويس c'est sûr تونس خير، تونس خير، فما الجو، فما البحر، فما.